عارفة المكالمة اللي بتجيلكم بعد أول مقابلة مع العريس المنتظر، اللي انتوا بتبقوا مستنيين تعرفوا فيها إذا كان حصل قبول ولا لأ، وساعات بتيجي بالجملة الشهيرة ما حصلش قبول ومفيش نصيب. بتزعلي صح؟ وخاصة لو كان عاجبك. وممكن كمان تحسي بالإحباط أو إحساس إنك قليلة، أو انتي معجبتيهوش، أو يمكن فيكي عيب. بتسألي نفسك الأسئلة دي. أفكار كتيرة هتيجي في دماغك في الوقت ده، بس أنا جاية أقولك خلي الأفكار دي كده على جنب، وتعالي أجيبها لِك من زاوية تانية وببساطة. عارفة ابن خالتِك اللي متربيين مع بعض ولمّا جُم قالوا لِك تتجوزيه قُلتِ لأ ده زي أخويا؟ والّا زميلِك في الشغل ابن الناس المحترم اللي أنتِ شخصيًا بتدوّري له على عروسة وعمرِك ما فكرتِ إن أنتِ ممكن تتجوزيه؟ وابن الجيران اللي معجب بيكِ بس أنتِ بتقولي إن هو مش ستايلِك ومش شبهِك؟ عارفة كل دول رجالة زي الفل ما يتعيبوش. يعني الموضوع مش مسألة عيب بس في الإنسان اللي قدامك، الموضوع كيميا، راحة نفسية إن الشخص اللي قدامك ده ممكن تقدري تكملي معاه حياتك ولا لأ. يعني ممكن يبقى في بني آدم كويس جدا ما فيهوش عيب، ولكن المشكلة الوحيدة أو الحاجة الوحيدة إن ما حصلش كمية القبول المبدئي. السؤال بقى، هل إحنا ممكن نتجوز أي حد كويس وخلاص؟ ولا لازم نكون مرتاحين لفكرة إن الحد ده أقدر أكمل معاه عمري اللي جاي ولا لأ؟ القبول والرفض مش قائم على العيوب بس، إذا كان اللي قدامي فيه عيب ولا لأ. لما بنبص على القبول والرفض من باب العيوب بيبقى منظور ضيق قوي قوي قوي، وده مش الحقيقة. بس كده.